فاش كنتي كتقولي للوالد انا بغيت ندير ال projet ديالي، ياك؟ شنو كانت la vision ديال ال projet ديالك؟ فين كنتي باغية توصلي؟ هذه هي la vision. وهذا الشيء اللي مهم للشباب ولاي مراة مغربية باغية دير un projet ديالها، خص يكون عندها un objectif، فين باغية تمشي. J'ai l'impression en fait en discutant avec toi كانوا عندك رغبات ولكن ما كانوش عندك احلام. تقريبا، حيتاش ما كانش الهدف، ما كانش عندي زعما une vision اللي claire على انا شنو باغا ندير، mais كان عندي plus في دماغي نوصل للاستقلال المادي. وهذاك من خلال le sport. وهذاك الاستقلال المادي ما نقدرش نديرو في شي حاجة اللي انا ما مرتاحاش فيها. Donc خاصني ندير شي حاجة اللي انا مرتاحة فيها باش نقدر نوصل فيها. ولكن دوزتي بزاف د الاعوام باغية توصل للاستقلال المادي ولكن ما عرفاش كيفاش. Exactement، حيتاش ما كاينش ال guidance. ملي ما كتكونش ال guidance خاصك انت تعرف كيفاش غادي دير لها، خاصك تعرف انت شنو خاص يدار، شنو ما خاصش يدار. Donc كاينين des vidéos sur YouTube، كاينين des articles، كاينين كتوبه، mais كتقرا. دزتي من الحياه. هي اللي وراتك دقه مور دقه شنو هي الطريق. Exactement، وربي الحمد لله كيسخر لك ناس في الطريق اللي كيبداو يوريوك. Donc الا كنتي زوين ربي كيلاقيك مع الناس الزوينين، vraiment كي highlight يو لك الطريق. الحمد لله. كتقدر انت دايخيتو كتمشي عند شي واحد كتدق ليه الباب ما كيردكش.